ودابا سيروا المغاربة شجعوا الفرق الاخرين، شجعوا فرق اجنبيه، شجعوا مصر، شجعوا تونس، وشجعوا المغرب. والمغرب اولا، المغرب اولا، المغرب ثانيا، المغرب ثالثا. تكون فيكم شوية ديال تمغربيت كما كيقولوا، تمغربيت، مغربي، وشجع المغرب. واش انا في بلادي ونشجع واحد اخر اللي بدا يقول فيا الهضرة؟ راه ناكرين الجميل. وراه شجعوهم 40,000 متفرج كانت في اكادير كيشجعوهم. شحال كاع غادي يجيب ديال المصريين اللي كيقول لك انا كنلعب قدام الجمهور المصري؟ شحال غيجيب معاه؟ شحال غيجيب معاه؟ غيجيب معاه 20,000، 10,000، 5,000. ما غاديش. الا جاو معاه كاع يجيبوا معاه واحد 1000، هادي لا، وما يمكنش يجيب معاه 1000. وهذا هو. والمهم هذه النصيحة، ما باقي تشجعوا حتى شي واحد، الله يرحمه يدير، وشجعوا المغرب حتى نديو الكاس ان شاء الله الرحمن الرحيم. واللي بغى يقول شي حاجة يقولها.